خبر جديد مفرح لزبائن بريد الجزائر. واش راح يديرو؟ البطاقة الذهبية راح تولي بأربع بطاقات، أربع أصناف: الكلاسيكية، الذهبية، بلاتينيوم و premium. يعني كل بطاقة راح يكون عندها خصائص وراح يكون عندها اشتراك سنوي. مثلا الكلاسيكية اللي كنا نخلصوها، اللي نقول هي الذهبية، كنا نخلصو 30,000 في العام، راح تولي تقعد هي 30,000 في العام، وكل بطاقة راح يزيد الاشتراك تاعها، وكل ما يزيد الاشتراك تخلص في العام مثلا 50,000 في العام، 100,000، 200,000 في العام، كل بطاقة راح يكون عندها مميزات. مثلا من بين هذه المميزات هي حدود ولا limite نتاع تخرج دراهم في النهار. حنا نعرفو الذهبية تخرج ولا تفيرسي مثلا في ال versement تفيرسي 20 مليون في النهار compte à compte من بريدي لبريدي. راح مثلا الذهبية تكون 20 مليون ولا الكلاسيكية 20 مليون. ال premium ولا هي ال black تكون أعلى بطاقة، اشتراك تاعها يكون كبير، تزيد تخلص أكثر وتدي مميزات أكثر. مثلا au lieu اللي تفيرسي في النهار 20 مليون تولي تفيرسي 100 مليون في النهار، وهكذا. بالنسبة للشراء من الانترنت اللي كانت 2 ملايين، بالنسبة للكلاسيكية 2 ملايين، وكل ما تزيد البطاقة كل بطاقة راح يزيد ال limite ولا الحدود نتاع الشراء من الانترنت، تولي 10 ملايين في النهار. بالنسبة ليا راهي تبان بلي حاجة مليحة وراح تساعد بزاف ناس. مثلا التجار يحتاجو ال versement يكون كبير، يسحقو مميزات أكثر، على عكس واحد شخص عادي يسحق يخرج ويدخل دراهم ولا يبعث لصديق ولا واحد من العائلة، لكن التجار يحتاجو يفيرسو دراهم كبار، معاملات كبيرة يوميا. هذا الشيء، هذا الإجراء يكون في الصالح نتاع بزاف ناس وفي بزاف فئات معينة من المجتمع. يبارطاجي.